من أجمل الأماكن الواحد ممكن يزورها بتايلاند، كرابي. مقاطعة جنوب تايلاند تشتهر بجمال طبيعتها وتنوع نشاطاتها، شواطئ رملية ومياه صافية. تحيطها جبال الحجر الجيري. جولتنا اليوم راح نستكشف أماكن مختلفة ونشوف أشياء غريبة، اللي ما يصير عنده أطفال يجي لهذا المكان الغريب. ونروح لأجمل الجزر القريبة من كرابي. يسموها الجنة من جمالها. من أروع الأماكن بكرابي تايلاند بركة الزمرد. الواحد لازم يمشي بنص هذا الجمال، بنص هذه الغابة، المسافة تقريبا كيلومتر حتى يوصل البحيرة الزمرد. والواحد هو ماشي بهذا المكان يشوف أنواع مختلفة من الأشجار والنباتات الاستوائية، ويسمع صوت الطيور والجداول. روعة. أكثر من بحيرة وبركة نشوف بهذا المكان. مثلا عندنا البحيرة الزرقاء وبحيرة الكريستال وبحيرة الزمرد أو بركة الزمرد. مسميهم على لون المياه. مسمين هذا المكان على هذه البحيرة، بحيرة الزمرد. المياه صافية ولونها زمردي. الشيء الحلو إن الواحد ممكن يسبح بهذه البحيرة. المكان كله حلو والطبيعة حلوة، بس شخصيا شفت البحيرة الزرقاء أجمل شيء. المياه بهذه البحيرة الزرقاء حارة ساخنة، فالواحد ما ممكن يسبح بهذه البحيرة. وبكرابي الواحد ممكن يروح لمنطقة الينابيع الطبيعية الساخنة. مياه ساخنة تنزل من الشلالات تكون هذه الأحواض. درجة حرارة هذه المياه توصل إلى 50 درجة سيليزية. الواحد جسمه يرتاح، إحساس رهيب. ومن الأماكن الحلوة اللي حبيتها خلال زيارتي لكرابي شبه جزيرة رايلي. حتى الواحد يوصل لهذا المكان لازم يجيها بالزورق، ياخذ زورق من أونام كرابي رايلي ويستكشفها. أخذت قارب من هذه القوارب التايلاندية التقليدية القديمة، قارب مشهورين به بيسموه قارب الذيل الطويل، Long Tail Boat. الرحلة تستغرق حوالي 10 دقائق، رحلة ممتعة بحد ذاتها. الواحد أول ما يوصل للرايلي ينبهر بجمال الطبيعة، يقول سبحان الله. شواطئ رملية حلوة وتلال من الحجر الجيري منتشرة بكل مكان. الناس تجي لهذا المكان حتى تتسلق هذه الصخور. مقسمين رايلي إلى جزئين، شرق وغرب، إيست وويست. الواحد ممكن يختار ويستكشف الشرق والغرب. وبشرق رايلي نشوف كهوف، والواحد ممكن يدخل بين الصخور إذا قلبه قوي ويدخل داخل الجزيرة. أكو طريق واحد ممكن يدخل بس متعب وشوية خطير. قررت أدخل داخل الجزيرة، أتسلق لأعلى مكان. أكو حبل الواحد ممكن يستعمله، بس الواحد لازم يتسلق بهذا المكان. متت من التعب. تقريبا وصلت. المنظر من أعلى هذا المكان من هذا الارتفاع كلش حلو ويستاهل التعب. مكان صعب الواحد يوصل له، بس المنظر من فوق رهيب.
وبهذا المكان شفت شيء غريب عجيب دوخني. اللي ما يصير عنده أطفال يجي لهذا المكان الغريب. من معتقدات التايلانديين القديمة أنه إذا الواحد ما يصير عنده أطفال يجي الكهف الأميرة ويطلب منها أن ترزقهم بأطفال خبال، يقدمون الهدايا والقرابين حتى الأميرة ترزقهم بطفل من معتقداتهم. بس المكان خطير بكل الأحجام. بالنسبة إلي إذا الواحد يجي كرابي ضروري يزور رايلي. ومن الأشياء الحلوة الواحد ممكن يسويها بكرابي أنه يروح للجزر القريبة مثل جزر البيبي وهونغ باي وجزيرة السلحفاة وجزيرة الخيزران وجزيرة الدجاجة. الواحد ممكن يطلع بالزورق من كرابي لهذا المكان الحلو اسمه هونغ باي، خليج هونغ، صاير قريب جزيرة هونغ اللي راح نستكشفها. المياه بهذا المكان حلوة، مال سبح وغوص. هذه الجزيرة تشوفوها اسمها كو باك بيه، مشهورة بهذا التشكيل الصخري يشبه الفطر. من الجزر الحلوة الواحد ممكن يزورها من كرابي. روعة، مي صافي، مكان للسباحة، مكان للسنوركلينج، بديعة. اكو هذه المرجوحة الصغيرة مكان روعة للاستجمام والاستراحة. زين ليش هيجي ناصية؟ المرجوحة ناصية. أريد أراويكم هذه الشجرة. نشوف أشجار ونباتات استوائية مختلفة بهذا المكان. بعدها رجعنا للزورق ورحنا لجزيرة ثانية. هذه الجزيرة اسمها كولاولادينغ، يسموها الجنة من جمالها. واحد من يوصل لهذه الجزيرة يمشي له كم دقيقة حتى يوصل لهذا الشاطئ الحلو. جزيرة صغيرة تبعد حوالي 30 دقيقة من كرابي. أكثر شيء لفت انتباهي بهذه الجزيرة الهدوء. الطبيعة والهدوء بهذه الجزيرة راحة نفسية. أشجار جوز الهند بكل مكان، والمياه الصافية الفيروزية. ومن الجزر الحلوة الواحد ممكن يزورها من كرابي هذه الجزيرة اسمها هونغ آيلاند. وبهذا المكان الواحد ممكن يدخل داخل الجزيرة، يصعد المنطقة، يشوف الجزيرة من فوق. أول شيء الواحد لازم يمشي شوية بنص الغابة، بعدها يصعد بهذا الدرج، يصعد إلى أن يتعب، إلى أن ينقطع حيله، بس المنظر يستاهل. المنظر من هذا المكان خرافي. شوفوا هذا الجيلي فيش، ايش كبره، ضخم. ومن الاشياء الحلوه الواحد ممكن يسويها بكرابي انه يروح يشوف الفيلة. بس ضروري انه الواحد يروح مكان مخصص بالعنايه بالفيلة، يسموه سانكتشوري، يعني ملاذ امن. واهم شيء انه الواحد ما يصعد على الفيل. الناس السواح للاسف يصورون ان الفيل قوي وممكن واحد يصعد عليه، بس هو جسمه مو مهيئ انه الواحد يصعد عليه، مو مثل الحصان. الفيل مو حصان. للأسف يستغلون الفيلة هنا على مود يسوون فلوس. بالنسبة لي أحلى شيء وقت الغروب، واحد يشوف هذه زوارق الذيل الطويل، اللونج تيل بوت، والشمس تنزل وقت الغروب. المنظر رومانسي، شاطئ للكابولات، بس أنا وحدي ويا كاميرتي. ومن الأشياء الحلوة الواحد ممكن يسويها إنه يمشي بنص الطبيعة. الهايكس
بهذه الجزيرة يخبل. مثل هذا المكان اسمه مونكي تريل، سموه بهذا الاسم لأن القردة بكل مكان موجودين على الجار، ينزلون هنا. حلو الواحد يستمتع بجمال الطبيعة وبهدوءها. وبنهاية هذا الطريق مونكي تريل نشوف شاطئ حلو، شاطئ معزول وهادئ. واحد ممكن يسبح بهذا المكان ويسترخي على الشاطئ. المكان كلش حلو، بس واحد لازم ينتبه من القردة. هذا النوع من القردة الشوادي يصير ذيلها طويل ورمادي، هذولا حرامية. إذا الواحد لابس نظارات أو شفقة ممكن يسرقوها، وتعال الحق وراهم. لهذا لبست هذا النوع من الشفقة اللي يربط من هنا، إذا جروها تبقى ثابتة. قاعد على الشجرة ومتونس مسترخي. من أجمل الأماكن اللي شفتها بتايلاند ومن الجزر الحلوة الواحد ممكن يزورها من كرابي أو من بوكيت، جزر البيبي. مجموعة من 6 جزر، أشهرها مايا باي وأكبرها بيبي دون. Phi there are 6 islands. 6 islands in the group. Phi Don, Phi Lay, Bamboo Island, Mosquito Island, Phi Dat Nok, Phi Dat Nai. الرحلة بالزورق السريع تستغرق حوالي ساعة. مناظر وأجواء حلوة، الرحلة ممتعة بحد ذاتها. هذا أشهر مكان بجزر البيبي، اسمه مايا باي. من أشهر الأماكن بتايلاند اسمه مايا باي. اشتهر هذا المكان بعد ما صوروا فيلم البيتش، الشاطئ. السباحة بهذا المكان ممنوعة حتى يحافظون على الحياة البحرية، المارين لايف. شوفوا هذا سمك قرش، بيبي شارك. شفتوا؟ سمك قرش صغير، بيبي شارك. التكوينات الصخرية بهذا المكان سبحان الخالق رهيبة. الصخور هذه مسوية مثل المظلة، سبحان الخالق. الواحد ممكن يجي البيبي آيلاندز والمايا باي، أما من كرابي أو من بوكيت. بس حسب رأيي الواحد يجي من كرابي لأن أقرب، ولازم الواحد يجي من الصبح لأن هذا المكان يصير مزدحم. الرمال بهذا المكان ناعمة مثل الدقيق، مثل الطحين. المياه بجزر البيبي مناسبة للسباحة والغوص، خاصة بهذه البحيرة اسمها بيلي لاجون. هذا القرصان مياه صافية تركواز، الواحد ممكن يسبح مع أنواع مختلفة من الأسماك ويشوف الله سبحانه وتعالى ايش خالق. وبجزر البيبي نشوف هذا الشاطئ يسموه شاطئ القردة، مونكي بيتش، لأن القردة بكل مكان. وهذا المكان اسمه فايكنج كيف، كهف محفور بالصخر. ومن جزر البيبي 6 هذه الجزيرة اسمها جزيرة الخيزران، بامبو آيلاند. ولقيت هذه الخيزرانة، جزيرة صغيرة بها شاطئ حلو ومياه صافية. جزيرة الخيزران. نصيحتي إذا الواحد عنده وقت أن يبقى بجزيرة بيبي دون كم يوم، يبقى في فندق هناك أو منتجع، ومن بيبي دون يروح للجزر البقية 5، لأن هم كلهم 6 جزر، حتى يوصل من وقت يتجنب الازدحامات ويتونس. بالنسبة لمكان الإقامة بكرابي، حسب تجربتي أحسن منطقة أن الواحد ينزل قريب أونانغ بيتش، لأن كل شيء متوفر. هذه المنطقة بها فنادق ومنتجعات مرتبة وقريبة عن كل شيء. من الأشياء المشهورة بها كرابي شواطئها الحلوة والتكوينات الصخرية
الغريبة، مثل هذا الشاطئ اسمه أونانغ بيتش، من أكثر الشواطئ المشهورة وأحلاها صراحة بكرابي. المنطقة يم هذا الشاطئ حيوية وحلوة. وشي حلو بكرابي أن نشوف أسواق شعبية منتشرة بكل مكان، يبيعون بضائع مختلفة وأكلات طيبة. ومن الجزر القريبة من كرابي هذه الجزيرة اسمها بودا آيلاند، تشبه السلحفات. مياه هنا سطحية وصافية تخبل. الواحد ممكن يدخل داخل هذه الجزيرة، جزيرة السلحفات، ويستكشفها. أغلبية الناس يبقون على البحر على الساحل. أنا قلت خلي أدخل داخل هذه الجزيرة، مكان هدوء، وهذا الشيء اللي أنا أحبه. جوز الهند واقع من الشجرة، خوفي إنه الواحد يمشي وتوقع على راسه. أسامي بعض الجزر يسموها على شكل الجزيرة، جزيرة السلحفاة، جزيرة الدجاجة، راس الدجاجة. هذه اللي تشوفوها يسموها جزيرة الدجاجة، تشيكن آيلاند، لأن شكلها شكل دجاجة. هذا راس الدجاجة. وصلنا لنهاية جولتنا. إذا عجبكم المحتوى شاهدوا الفيديوهات السابقة وانتظروا الفيديوهات القادمة.